السلام عليكم خوتي، كي دايرين؟ نتمنىكم تكونوا كلكم بخير على خير. معكم اسامة الشرقاوي مول الطاكسي. هذا المقلب اللي غادي ندير لكم اليوم مقلب العشاق، هو غادي نخدموه بواحد الطريقة اللي هي زوينة، وغادي يكون معنا الصديق نبيل. تحية لكم. اللي غادي نديروا المقلب للصديقه ديالو. بلا ما نطولوا عليكم نخليكم تفرجوا في الفيديو. استاذ نبيل. السلام عليكم. كي داير استاذ نبيل؟ لا خطك. صحيحه مزيان؟ الحمد لله. امور هانيه. السلام يخطيك. اختي، ça va عليك بخير؟ السلام عليكم. كي داير السي لا نبيل؟ يخطيك. مزيان، امور هانيه. الحمد لله كلشي واحد مزيان. دقيقة من الوقت ديالك الله مرحبا يكثر سيدي، خيرك. مرحبا مرحبا أستاذي. مرحبا. السي نبيل. نعم سيدي. هادشي اللي كدير راه ماشي ديال الرجال، هادشي اللي كدير راه ماشي خسير ديال الرجال. كما راه شتي ماشي انا راه رجولة. استاذ، كما شتي انا استاذ راه انا التلميذة ديالي راه بغات دير السوايع تبارك الله. واش انت صاحبي السيدة اللي دارت عندك السوايع كتبغي تمشي تصاحب معاها؟ هادشي كما راه قال ماشي ديكارت، انا افكر فانا موجود. هادشي راه ماشي معقول هادشي. انا الصراحة راه عجبتني، بغيت نخطب على سنة الله ورسوله. واختي اللي خاطبها هادي عامين؟ ما بقاش حمل، انا ما عندي ما ندير بها، اللي طلعت لي في الراس داكشي. هادشي ماشي هو هذاك. اختي. نعم اخويا. هاد السيد هذا راه كيتفلى على بنات الناس. راه تضحك عليك. لا راه بالعكس. كيتفلى على بنات الناس، راه اختي عامين هو خاطبها. هادشي اللي سمعت انا شي هضره وبغيتكم تشرحوا لي، وضحوا لي هاد الكلام هذا. شوفي بالنسبة لاختو ما بقيتش نحملها، ما عندي ما ندير بها انا. انت خاطب اختك وباش كتقول عليا انا كنت كتقول لي في العشيرة غنجيب والديا. راه سنين كنت نعرفها، اما دابا ما عندي ما ندير بها. الله يعاونها، الصراحة راه عجبتيني انت، بغيت نتزوج بك، وكما وعدتك في العشية غادي نجي نخطبك من الدار. انا علاش ما قلتيليش من الاول راك اصلا خاطب؟ علاش الكذوب؟ انا ما تكذبش، جيتك انا غادا الصراحة. معاك بنيتي. السي نبيل معروف عليك الجد جدي، ولكن راه هادشي راه ماشي خسير ديال الرجولة. شوف يا استاذي، بنتك ولا اختك ولا كما كان النوع ديالها، كنت انا استاذ تدير عندي السوايع. وما تفلاش عليها عامين وانت موعده بجوج من ما باغياش. سيدي ما بغيتهاش انا، شنو كاين؟ ما بغيتهاش، ما بغيتهاش يا سيدي. فرقها عليك يا لا بنادم أصاحبي. كيدير، صراحة عجبتني فرق. الشخصية بغيت نتزوج بها. واش عجبتك الشخصية؟ انت خاطب بنت وجاي باغي تخطبني انا، واش انت مريض شوية في عقلك؟ فين ديك الهضرة وداك داكشي كامل اللي كنتي كتقول؟ راه هي تكذب عليك، الصراحة راه عجبتيني انت. ولكن انا ما كيتفلى. كيعجبونيش الكذوب. داكشي ما تعجبكش الكذوب، انا إيه. تعجبك الصراحة، ثقتي به هو. وهو راه ياك هو ما داكشي. غاديش يجي وغادي يحط عليك باطل، يقول لك راك علاش خاطب اختي وجالس كتفلى عليها. اشوف بالدارجة بالنسبة للاخت ديالو مساليه، ما عندي ما ندير بها، وراه تتفلى عليا، وانا راه جيتك قصتك انت. شوف كي داير أنا باش على بنادم. كيما تفليتي عليها غتفلى عليا حتى انا، وغتفلى على وحده اخرى وحده اخرى وحده اخرى. اكيد هادشي. شوف راه نجيك الصراحة، كانت واحد العلاقة ما عندي ما ندير بختو، سالينا من هاد الهضرة ديالو، اختو ما بقيتش باغية. الله يعاونها. فرقها عليك اصاحبي، فرقها عليك، فرقها عليك. واش انت غادي دير انت هادي عاوتاني تتلاقى مع شي تلميذه اخرى انت كتفلي على التلاميذ؟ اش غلك اسيدي؟ وراه شغلي راه اختي هذيك اصاحبي، واش بغيتي نوصلاني وياك شي مواصل ماشي وصلوا فين ما بغيت السيدة، راه بغيت نخطبها انايا، شنو كاين في هذا النظر ديالك؟ وانت كتفلى على بنات الناس اصاحبي، انت ماشي مزيان. اختك أنا اللي ما صدقاش وما عندي ما ندير بها السي محمد، هضرت معاك النهار الاول قلت لك ما عندي ما ندير بها. حكا بغيت نقول لك اختك شنو؟ مجرد خاتم درتها في صبعاني باش تفهم هذه المسالة هذه، واختك مساليه اصلا. مساليه؟ مساليه اصلا. ونخليك تشوف انت مع هذه اللي ما مسالياش، هذا راه غير كيتفلى عليك اختي. انا راه كنهضر معاك الهضرة ديال الرجل، هذا راه السيد هذا راه نصاب، هذا ما فهمت حتى شي حاجة انا من هذا هذا الشيء راه نصاب. ما بغاش هذا تخلي هذا الشيء للعقل. بنتي اش تعرفي عليا انا؟ نصاب. انا ما عرفتش واش داكشي الهضرة اللي كنتي كتقولها واش صحيحه ولا لا، غير جالس جايب الدقيقيه قال لك، وجايب المشموم ديال الاقامة، وجايب السكر قال لك جاي باش يخطبها، في الاخر سامح فيها في الدار هادي عامين، وقال لك غادي يدير معاك التايلاندي في العشية غادي يجي، قال لك في العشية وتعاولي العشية، هذا راه اكبر منافع. راه حمقى شي شوية، اش ندير بها انايا؟ مساليه مارستها وثقي بالغياب. نبيل هادشي اللي كدير راه ماشي ديال الرجال، وهادشي راه ما كيبشرش بالخير، وراه كيف ما كتضحك على بنات الناس راه غادي يجيب الله اللي غادي يضحك عليك، وغادي يديرها حلقة في ودنيك، عمرك ما تنسى هاد الهضرة هادي. راه ما ما كايناش تبقاش بنت هاد الهضرة. ولات بنتك. بنتك. اسمعي. بنتك. قال لك بنتي. بنتي. وها الكذوب بداو كيبانوا. ما تيبانوش يعني كيبانوا فاش تشوف هاد بنتي اللي قلت. انا فاش جيت عندك نيشان قلت لك راه باغي نخطبك على سنة الله ورسوله. سمعي يا اختي، سمعي نقول لك واحد الهضرة. شنو قلت لك واحد الهضرة؟ وشنو قلت لك قبيلة الهضرة؟ قلت لك راه ما عندي لا رفيق لا صديق. قلتها لك ولا ما قلتها لكش؟ ايه قلتيها. سمعي نقول لك واحد القضية، الا درنا انا وياه واحد الحاجة وجبت التصاور ديالو هو والخوادريه وريتهم لك في التليفون ديالي، غادي تيقي باللي هادشي. بحال غادي نتيق داكشي اللي آه. غتشوفو عيني. يلاه وريني عاد. بغيتي تعرفي، بغيتي تشوفي داكشي اللي عندي في التليفون؟ ثقي به. ها راه فوتوشوب داكشي. فوتوشوب. لا خليه يوريني. انا نوريها وهي غادي تعرف. وري يا سيدي يلاه نشوف ها شنو نتوما كاين. شوف دابا بلاش تعرفي باللي كاين، شوفي الهيهات راهي. كي جاك الصديق ديالك دار لك المقلب. لا لا انت خاطر. شكرا لكم بزاف من وصلتوا حتى لهاد المرحلة في هذا الفيديو هذا. الا كنتي انت ولا انت اول مرة غادي تشوفوا هاد القناة هذه، ما تنساوش تبركوا على هاد البوطونه الحمراء وتفعلوا الجرس باش يبدا يوصلكم كل جديد، وبارطاجيو مع اصحابكم. وما تنساوش الا عجبكم الفيديو دير like، ما عجبكش دير dislike، وما تنساوش تتفرج في الفيديوهات اللي دازوا قبل. تلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. peace لكم.